اي ذاك تاكسي، خلينا نروح له. حجية، تاكسي؟ اي خالة، اريد تاكسي. انت مال تاكسي؟ طليان اثنين ما سرحك. اطلع خالة، اطلع. يما يما، ها تفاح يما، اريد تفاحات. اوقف اوقف خالة وليد. خلنا ناخذ تفاحات لوليدي. شنو خالة ولك؟ صغيرون اني؟ امنا لله، يلا خالة يلا. لا يا يما، نسيتنا الخضرة. اوقف سائقنا، خلنا ناخذ خضرة. اوهو، هاي الكراوي التعبانة. اوقف اوقف لك يا خالة، وصلنا وصلنا. يلا خالة، نزلي نزلي. شو هاي ما اعطتني كروه؟ اقولك خاله. ها يا خالة. ما اعطتني كروه. تريد كروة من عندي؟ انا قاعد بالطشت مالتي، ما قاعد بسيارتك.